عبد برو. ترى شباب ما نعبوده. شباب هذا الفيديو بدنا مثل ما كانوا شايفين تحدي انا وكرم، لازم نعرف اصوات الاسلحه. اصوات الاسلحه يا شباب مثل ما كنتم شايفين باسم المقطع. اذا ما عملتوا لايك اعملوا لايك واشتركوا بالقناه، واللي مشترك وفعلوا جرس اشعارات عشان يجيك كل جديد. وخلينا نبلش. يلا يا كرم. طبعا يا شباب فتنا على اللعبه. تدريب يلا. عبود اول بده يحذرني يسمعني الصوت. حزرك. MP5. لا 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 ستار. والله انك طبعا شباب انا ما بيعرف العب قبل عبوده، فممكن يكون حفظت اكثر الاسلحه او ما بعرف. شو او هي ما بعرف. اسمع العب. شو سمعان صوت اسمع بتطور. شو بيتطور يعني؟ سوري عارفه شو هو؟ M14. يلعن طحطح حظك يا زلمه. حظك نوب يا زلمه. شو حظ النوب؟ مو تسليف، هيك اتقان يعني مهاره. ايه يلا يا كرم، راح اخليك يعني مستحيل تعرف. لازم ننقي سلاح انا واستمرار. يلا نقي. بيزون غلط. جي 36. والله انك اسطورة كفو. طبعا شباب انا حذرت جي 36. دور عبود يلا. يلا اسمع. M60. لا سهلك. لا أسلحة AR. AR. سلاحون. XM8. لا 36. لا مش 36. AM. لا اسمع، لأنه غشيت يا زلمة. ليش تطلع يا زلمة؟ هدوا شوي ليك. وراح هلا نرجع لكم بس إلا لعبود. نحط شي شغلة على عين عبود مشان ما يشوف انه على عين يعني بيطلع. طبعا شباب هلا حطينا له على عيون العبود شغلة. نعم. لك ايه شو يعني عمو؟ يلا هلا بدي اعمل لك أنا. مش ما حاسس ما في اسلحة بالدنيا كلها. يلا اسمع. بعرفه. لكن كلهم تعرفوا مسمع فيهم. اوغ. اول خطأ. هو يعني هيك تحسه اوغ بس هيك صوته تخني شوي. تخي. شو؟ لا اوغ. شو I don't صح. صحت AR. ممكن نربي لك خواص. ممكن يكون SMG، ممكن يكون HD، ممكن يكون AR، وشو ما كان ممكن.
طبعا يا شباب اللي بيبلع 3 من 3 أسلحة ما عارفون الفيديو الجاي راح يتلقى عقاب. شو معكم؟ يلا شو عبود شو انت شو يلا ضربت صفنة. ضربت صفنة بدي اعرف شو السلاح. طب خبص. ما بدي اخبص. تخبيصاتك لسه أسطورية. شو اسمع لانه مو اوج مو اوكي مو لا سكار. ممكن يكون اوكي ها بس حاطط له كاتم ممكن. تخدعني. لا عن جد فيها كاتم هو فيها كواتم. اوكي ثانية غلط. عليك. اسمع مو اوج مو اوكي مو اسميت مو سكار. ممكن على فكرة يكون سكر لأنه هيك صوت سكر. بس مع هلا خلص خليني اسكت. بس ممكن يكون سلاح ثاني. اي ان شو؟ اي ان خسرت أول وحدة بعد غلط. خسرت M4 M4 ليك M4 اي ماس M4 لك ما عرفتها. اكشلك على يلا يلا تعال اياك انا هاك. بده يحط رقاق بده يحط هذا كاتم البوت. هلا شو يلا يا اسمع يلا يا زلمة سنين. ايه يلا اسمع سمع صح. راح نقي لك واحد صعب مستحيل تعرفه. هاد بس للمحترفين بيعرفوه. انا لحالي انا بعرفه. ممكن انا بعرفه. في اسلحة ممنوعة يا اسمع حاطط على فكرة ممكن اقلل الاسلحة ها. اي اول غلط بيشبهه. اي ان غلط اصلا ما بيتركب له. يلا صحيح. محاولة واحدة. ايه راح اي عقاب راح يطلع لك من التعليقات راح يجيك. شو اسمع شو انا كنت اوج غلط. شو برافال وفيه كاتم. عليك. يلا الأهم هات انا اياك انا لك سلاح مستحيل تعرف. تفضل فرجينا ابداعاتك. يلا هلا بأرجيك. يلا كرام اسمع ها MP5 غلط. مني UMP صح. الله علي. شكل هذا يمكن هذا نجيبه. طبعا يا شباب في واحد اجا اخو العبودة. كيفك ليس؟ منيح. طبعا يا شباب بده يختار لي السلاح. شو بدك هذا؟ انت غيره تعال شو رايك هذا؟ انت بتحبه. ايه هذا ما بحبه بس صعب عشان العبودة ما يعرفوا. ايه تعال اسمع. تعال اسمع ما بيجان
لا موبي شو اسمه؟ اسمع سكار. غلط. هلا احل لك انه فيه كاتم صوت. ايه اسلحة اي ار ولا اس ام سي؟ ما بعرف. اي ار ولا اس ام سي؟ ما بعرف. اي ار ولا اس ام سي؟ ما بعرف. ام 40. خلاص خسرت. شو سلاح؟ شلون ام بي 40 يا زلمه؟ ليش قلت لك موبيزون. موبيزون. انا هيك بنادي، انا قلت لك لا طب راح اغير لا قلت لك دوري ما بصير. انت قلت موبيزن هذا برنامج للتصوير عم نصور فيه. ليش شو رايك بهذا؟ لا تحكي ايه. شو رايك بهذا؟ ماشي يلا اسمع. يو ام بي. غلط. بيشبهه. بي 5. صح. اديني ارسلني. عمو شو يا زلمه ناقصك نقطتين. يلا ثواني. كلام عنها 1% انك تعرفه. سمع. قناص العلاج. غلط. مسدس العلاج. صح. كفو كرام. انت كفو يا ليس. تعال. شو رأيك هدي لشوف. شو رأيك شو رأيك بهذا؟ هذا سهل كثير. هدي شوي. عبو سكر دانك. بس شوي. والله لا تسمع. هدي. شو؟ ماشي يلا. ايه عبود يلا. غريب شوي تحسه. اي والله عن جد غريب. لخص مع كاتم. حم. كان لا تفرجي. ماني مفرزي. هو كان عم يطلع. لا ما مسكر عيونه. ولا يقدر يطلع. سكار. ثاني غلط. اول غلط. اول. مش عموس. ايه شو صعب شوي. هي سكار غلط. الفكرة هي أول مرة بعرف إنه هيك صوته، ولا مرة جربته. انت لا جربته أنا بس مع كاتم ما جربت. هيدي صحيح وضحت لك إنه فيه كاتم. يعني بعرف مبين في كاتم، ما بعرف ايش لحيت صوته. شو أنا نقيت سلاح كده. انت شو؟ بس انت كده 40. تاني غلط. لك شو؟ اعتزلت. خلصت. اعتزلت. لك يعني شو شو هاد؟ مو عليه كاتم؟ ايه شو يا زلمة يلا. خلاص قولي شو. خلاص اسمع شوي. كرم أنت ما بتعرف السلاح. شو أنت ما بتعرف السلاح. انا بعرفه. طيب اي ار ولا اس ام جي؟ اي ار او اس ام جي. ما راح أقول لك. انا بتحسه بينتمي لعائلة الاس ام جي، وممكن يكون اس ام جي وصوته اس ام جي، فهو شو بده يكون يعني؟ اس ام جي. شو يا زلمة يلا بدي أقول لك شغلة. شو
بس يلا. كيف جبت هذا؟ طورت على السلاح كيف هي حطيت له كاتم صوت وما عاد يعرف عبود ايش في صوته. هذا السلاح كيف طورته؟ ايه حطيت له هيك شيء بيغير صوته يعني كيف طورته هذا السلاح؟ هيك، انه حطيت له هي عم زبط. كيف طورته؟ شلون طورت؟ انفور M4 غلط. وطبعا يا شباب شو طلع سلاح جي 36. يا الله. والله صعب، انا ولا مره حطيت له كاتم ولا بعرف اصلا انه بينحط له كاتم. تمديد 4 تمديد 4. لا ما في لا بلا غش. كيف جبت؟ بنهاية المقطع يا شباب حابب اقول وصل الفيديو، شكرا لك، وان شاء الله تحط لايك واشتراك وتفعيل جرس الاشعارات عشان يوصلك كل جديد. وشو شعور الحلقة الصفرية عبود؟ لك شو الصفرة انت من عصر 6 بتلعب فري فاير. لك شو يعني يا زلمة؟ المهم طبعا يا شباب اكتبوا لي بالتعليقات شو بدكم عقابات، وبس. كان معكم اخوكم كرم، ونشوفكم برعاية الله.